يا شباب، معكم ياسين من قناة ياسين اليوم سنلعب هذه اللعبة. يا شباب، سأقول لكم شيء. أنا آسف لأني غيرت اسم القناة، لأن هذا الاسم حياتي كان اسم خاص بالفتيات، فغيرت الاسم إلى ياسين المهم يا شباب، اشتركوا في القناة إن لم تكونوا مشتركين واضغطوا زر اللايك. هيا نبدأ. المهم سنأخذ النقود، نقفز، نضرب من هنا، نأخذ هذه. واو، نستطيع الطيران. الآن بدأت أفهم هذه اللعبة. نأتي من هنا، ندور ونضرب. يا شباب، سأصمت لكي أركز في اللعب. الآن أخذت 203 من النقود. هذا المغناطيس كي أستطيع نقود بعيدة، أستطيع أن أكون بعيد عليها، أستطيع أن أحضرها بالمغناطيس. سأضغط هكذا لكي أحضر التزلج. عندي فقط 3. نأتي من هنا، نأخذ النقود، ندور من هنا، نقفز. لا أستطيع. خسرت. سأشاهد فيديو. سأشاهد فيديو للأسف. أتوقع لا أستطيع. هيا. لا أستطيع. لا أدري ما هذه اللعبة. أتوقع هذا يكون سأخرج منها. هي اللي كان عادي للعبة. 3 2 1 10. النقود التي جمعتها 543. الآن 567. ممتاز. انزل.
المقيس النقود ممتاز. أسفل أسفل وشيء لنسأل ما في المغناطيس. ننزل ممتاز. نقود ممتاز. اللعبة ليس لديها نهاية، لا نهاية اللعبة. أنا اللعبة بدأت صارت صعبة. سأخذ النقود في هذه الطريقة. بسرعة اقفز. خذ هنا النقود. اقفز ممتاز. لحد الآن جمعت النقود 1122. من هنا ممتاز. للأسف خسرت. سأضغط مشاهدة. هي كانت ثقيلة عندي أعتقد. لا المهم هي فقط هي. كي سينتهي هنا الخط. المهم ممتاز. بعد 4 3 2 1 ممتاز. عشان اللعب. هي فز. انزل. استطيع قفز فوق. مغناطيس. صحيح. للأسف في المرة لم أضغط. حصلت على البوست. مهم الصندوق 5 علامات 1000. عدد المال الذي جمعته 2463. هذا المبلغ. نضغط هنا الشخصيات التي نستطيع شرائها. كيف نستطيع هنا. نستطيع الحصول على الجوائز. هنا النينجا. هذه هي الشخصيات. هذه بالنقود. لا شباب، عندما يكون لدي نقود أجمعها أستطيع شراء الشخصية. هي لكي نرى المقطع. 9 دقائق. المهم